شو؟ شلون يعني جايك عريس؟ عم تمزح معي انت؟ ايه وانت شو قلتي له؟ انت عم تحكي جد هلا ولا عم تمزحي معي؟ شلون انا عم تقولي لخطيبك انه انا والله جاييني عريس وانا موافقة عنه؟ شو الشغلة مزاد يعني ولا شو؟ ايوه والله، والنعم من هيك عيلة والنعم من البابا تبعك. روحي الله معك، روحي روحي، اللي بينباع وبينشرى ما بدي انا، الله معك. شو؟ خلي الخواتم عندي، اعطيهم لعريس الغفلة، خلي يمسك اياهم، ما بدي منك شيء. الله معك، الله معك. وهو خاسرني، كان يحبني بس شو اسوي، جبرني فرقه وانا بكابر عفرقه، قادر كان يعني لي ومحيته ذكرى. هلو، مرحبا، ربي يسعدكم اخواتي حبايبي، منين ما كنتوا عم تتابعوني يسعد صباحكم يسعد مساكم باي وقت كنتوا عم تشاهدوني. حلقه جديده وفيديو جديد، اليوم معكم اخوكم فادي الدباغ، رح اقدم لكم بهي الحلقه غنيه وردت فعل على هي الغنيه كتير كتير حلوه، وانا شخصيا كتير عجبتني وتفاجأت فيها، وتفاجأت من الاداء هذا الشخص، لانه نحن الصراحه متعودين عليه يغني اغاني راب. هذا الشخص راب سوري، بحب اعرفكم مثل ما انتم شفتوا بالعنوان، هذا الشخص يمتلك صوت وإحساس دافنهم بالراب السوري. المفروض إنه يساوي هذا الشيء ويساوي هاي الأغاني الحلوة اللي بتليق على صوته مع الراب، يعني يدمجها مع الراب. أنا ما بعرف مين يعني مين بيأيدني بهاي الفكرة، بس أنا حابب نشوف ليكو بهذا اللون بأكثر من أغاني، لأنه الصراحة كتير صدمنا وكتير فاجئنا وكتير يعني استغربنا من هذا الصوت اللي عنده والإحساس. احساسه يا جماعة الخير عن جد يعني شيء لا يوصف. بهاي الغنية اللي سواها يعني طفاها للغنية الاساسية، انت صعب انك تجيب غنية واحد مغنيها ملحنين على صوته، كاتب الاغاني، كاتبين له الاغاني، مزبط ترتيبه كله، هندسة الصوت، فانت تاخدها وتساويها وتعمل اداء صراحة وبشهادة الجميع. وانا شفت التعليقات، اغلب التعليقات كله عم يشهد انه احلى من الغنية الاصلية. ما بدي انا اكون يعني واقف مع طرف بيكو او مع غيرته، رح خليكم قرار لكم وانتم تحكموا على هذا الشيء. ويلي مو مشترك بقناتي يفوت يشترك بقناتي ويفعل زر الجرس عشان يوصله كل جديد، ويلي ما بيشترك بقناتي بيكو بدي ازعل منه. يا جماعه رابط قناتي بيكو تحت بالوصف، كمان فوتوا اشتركوا عنده، الشاب كتير بيستاهل ولازم نحنا ندعمه كرمال نوصله 100,000 مشترك ان شاء الله بقرب وقت. وحابب بارك له من هون من عندي من القناه بمناسبة رجوع قناته بعد ما وقفوا له اياها واجا عليه ابلاغات وصار شوية مشاكل، الحمد لله قدر يرجعها لانه الشاب بيستاهل وابن حلال. وحابب كمان بارك له مرة تانية على الغنية هاي الحلوة كتير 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 اللي عن جد عجبتني، وان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله بتعجبكم، اللي ما سمعها هلا لح يسمع. خلينا نبلش بالفيديو، انا اسف طولت عليكم بالمقدمة، خلينا نبلش بالفيديو مع بعض. قمة الإحساس صراحة يعني. وهو خاسرني، كان يحبني بس شو أسوي، جبرني فرقه وأنا بكابر عفرقه، قادر كان يعني لي ومحيته ذكر. شوف الفوتة يا جماعة بالغنية، الصراحة يعني بدها كتير قمة إحساس، وبدها تكون أنت حاسس بالكلمات وعرفان شو عم تحكي وحاسس فيهم، يعني الصراحة مطلعها قمة بالروعة الغنية. يا جماعة الخير كتير كتير بيستاهل هذا الشاب. هو خاسرني، كان يحبني بس شو أسوي، جبرني فرقة وأنا بكابر
عفرقه قادر كان يعني لي ومحيته هذي. صراحة أنا أول ما سمعت هاي الغنية يعني استغربت منه على هذا الأداء، لأنه هو معودنا على اللون الراب والحب، يعني ما استبعدت منه هذا الأداء. في عنده صوت وفي عنده نبرة حلوة وعنده حتى طريقة أداء بالغناء وصوته كتير حنون هذا الشاب، يعني صراحة صدمني والله الغنية بتجنن يا جماعة. كرام عزة نفسي بعدها كل شيء فيك تنحلني تكفى عذرني كنت متعني في البعد متهني روح يا عمي خلاص اللي بينا انسى. غير أداء الغنية كلها وهو باللون الخليجي، يعني ما بعرف ما خليت لي كلام. الله عليك يا بيكو، عن جد أحسن. يعني راحة نفسية، هذا الراحة النفسية، بتسمع هيك صوت راحة نفسية. يا جماعة حتى الكليب، الفيديو كليب تبعه كتير بسيط بس بنفس الوقت كتير رايق، يعني مساويه بطريقة يعني مو ضروري يجيب سيارات وقصص وتمثيل، يعني مساويه بطريقة فنية بسيط مو تعبان عليه كتير بس بنفس الوقت طالع كتير هادي وحلو مناسب للغنية. يعني في شيء كمان انه اسمه الذوق، يعني انك انت تختار شيء تكون مزوق فيه، فالغنية والفيديو كليب متكاملين مع بعض، يعني لهلأ لحد الآن هذا أنا اللي شفته. فخلينا نكمل مع بعض. أقول اسمعني رح تذكرني، الله على الإحساس. صعب أني أصر لك ثاني، أنا مكاني وقدري عالي، حياتي بتكمل وعادي بليك. أقول اسمعني رح تذكري، صاباني أنصر لك ثاني، أنا مكاني وقدري. يعني الصراحة آخر شي كنت متوقعه إنه يبيكو يغني بلون خليجي ويطلع معه هذا الشي الحلو الرائع الجميل الحساس، يعني ما بعرف يعني اقسم بالله، يعني انا يمكن عم تفكرون اني عم بالغ بس الغنية كتير رائعة يا جماعة الخير. لحط لكم رابطها بالوصف، فوتوا حطوا السماعات واسمعوا وسردوا عليها. عالي حياتي بتكمل وعادي بليا، ما تفرق عندي ماضي ويعدي، اطلع مني خلينا غني عليك ذاتي وانسى اهاتي، روح يا عمي خلاص اللي بينا انسى. والله ابداع، قمة بالابداع وبالاحساس. والله ماني متمنية تخلص صراحة، ماني متمنية تخلص الغنية قد ما حلوة، يعني عن جد يا بيكو أنا بهنيك على هالغنية وبتمنى لك النجاح من كل قلبي فيها، وإن شاء الله يا رب توصل على 100,000 بأقرب وقت، تستاهل كل خير ولا تغيب علينا بهيك نوع من أغاني. يعني صوتك ما شاء الله حنجرة ذهبية ما شاء الله، بدق على الخشب، دقوا على الخشب يا جماعة عشان ما هيك نضرب وعي. هيك وصلنا نهاية الفيديو اخواتي حبايبي، بتمنى يكون الفيديو عجبكم ونال اعجابكم، اكتبوا لي شو رايكم بالتعليقات، واذا ما كنتم مشتركين يا ريت تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وترجعوا تشدوا لنا الهمة هيك وتتفاعلوا بالقناة. الصراحة انا بعترف اني انا كنت غلطان بهاي القناة واني
ما عم نزل، كنت وقطعتكم فترة وقلت المشاهدات عندي بشكل كتير كبير، بس إن شاء الله بوعدكم أنا رح أرجع استمر نزل فيديوهات إن شاء الله بالأسبوع، يا فيديوهين يا ثلاثة على حسب هيك الهمتكم بالتفاعل، حسب ما أنتم بتتفاعلوا أنا بتفاعل ونحن بنتفاعل وأنت بتتفاعل وبصير تفاعل، منجيب صبيان وبنات ومنقطف ورد ومنروح على الحديقة ونصور تصويرات. ويلي مو مشترك قناتي الثانية تبع الفلوغ كمان لحط له الرابط بالوصف يفوت يشترك، يلي مو مشترك عند ابن الجيران كمان لحط له الرابط بالوصف يفوت يشترك عند ابن الجيران، ويلي مو مشترك من عند السمان يفوت يجيب لنا باكيت معية شواركم، شدوا لنا همتكم عملوا لنا شيرات عملوا لنا قصص وهيك وفتوا القناة معلم عملوا لك شيء قصة هيك كرمال شوفوا المفاجأة، مفاجأة كثير قوية يا شباب ورح أصدمكم، وعد مني رح أصدمكم بالقناة، بس انتو شو شدوا الهمة، انتو بتشدوا الهمة وانا بشد الهمة وبنلعب شد الحبل، فيا ريت يا ريت يا ريت ما تقصروا. كان معكم اخوكم فادي، كل الحب والاحترام لكم والسلام عليكم. كنت اقول انك عم تمزحي معي، صلي ساعة عم بسمع هاني شاكر وعم بسمع بيكو وعم بسمع غنية هدول تبعات الاحزان وفارقني غيابك عني طلوع الروح، ما بتعرفي لبيكو؟ فوتي فوتي على اليوتيوب اكتبي غنية خاصفني، منزل غنية بتجنن والله العظيم شيء خرافي، اسمعيها وردي لي خبر ماشي؟ يلا هي هي مني لك، يلا احطك يلا بقى. اي وينك حبك يلا دوساتكم هون جبرني فرقه وانا بكابر عفرقه.